الباب السابع من سورة يونس عليه السلام: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. منهم أولياء الله، ناس يقولون أولياء الله الذين يمشون على الماء وما يغرقون ويطون في الهواء. وقال المحققون من أهل التصوف قالوا إن الشيطان يطير من المشرق المغرب في لحظة واحدة، يمشي على الماء ولا يغرق. والله تعالى ما قال هذا هم أولياء الله يقضون الحاجات ويتصرفون في الكون، لا، فسرهم سبحانه وتعالى بنفسه: الذين آمنوا وكانوا يتقون. الولي له شرطان: الإيمان والتقوى. كل من عنده إيمان وتقوى لله قليل أو كثير بحيث يصلي الصلوات الخمس ويخاف الله في الجملة وإن كان يرتكب معاصي فهو ولي الله. لكن الولاية تتفاوت درجاتها كتفاوت درجات المؤمنين، فكل من كان أكثر إيمانا وأكثر تقوى فهو أعظم ولاية لله تعالى من غيره. مثلا ماعز هذا صحابي زنى، ارتكب فاحشة الزنا، وجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله إني أصبت حدا فأقمه علي. يعني معناها قال له: أنا قدر الله علي أنا زنيت، بغيت تعاقبني في الدنيا قبل الآخرة. عرض النبي عنه ما بغاش يجاوب، جاء من الجهة الأخرى 4 مرات فقال: هل بعقلي؟ قال: والله يا رسول الله عقلي صحيح ما بيحتاج، لكن يريد عقاب الدنيا ولا عقاب الآخرة. فأمر به فأخذوه ورجموه بالحجارة، ضربوا بالحجارة على رأسه حتى مات. وهكذا شأن الزاني إذا كان تزوج فات له تزوج، عقابه في الإسلام يرمى على رأسه بالحجارة حتى يموت. هذا ولي الله ما هو ولي الله؟ ولي الله قطعا، لأن ولايته لله تعالى هي التي حملته على أن يتحمل هذا الموت الشديد. وتاب الله تعالى، تاب الله عليه وصلى عليه النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه عنده الإيمان وعنده التقوى، وبسبب هذا الإيمان والتقوى تاب من ذنبه. وفي زمن النبي الكريم خرجت امرأة إلى صلاة الصبح، تعرض لها رجل غلبها على نفسها وزنى بها وهرب، فمر عليها جماعة تغاث بهم، يعني قالت لهم لحقوا رهجاني واحد عمل به كذا وكذا، فراحوا يجرون. مر بها شخص آخر استغاث به وشي يسري، هذول ما لقوا قدامهم شيء، يلتفتوا وراهم لقوا واحد يجري قبضوه، قالوا: أنت صاحبها، أنت اللي فعلت بذلك الفعل. قال: لا والله إنما هي استغاث بكم استغاث بكم. فأخذوه المرأة، قالت: نعم هو والدنيا غبشة قوما موجود كثير. أخذوه إلى النبي عليه الصلاة والسلام وأمر بإقامة الحد عليه. النبي أمر بعقابه. قام رجل، هذا بعد ما صلوا الصبح، قام رجل من آخر الصفوف قال: يا رسول الله اتركه، خذني أنا صاحب المرأة، أنا اللي عملت هذه الجريمة. هذا الرجل من أولياء الله أو لا؟ هذا اللي المرأة خارجة صلاة المسجد صلاة الصبح مع النبي وراح قعد عليها وجنبيها، ما يخلو من ولاية الله. وذيك الولاية ذاك الإيمان اللي عنده هو اللي خلاه يقدم نفسه للعقاب. قال: أنا الآن ما تكفني شيء، ارتكبت هذه الجريمة حتى تجي نقتل الرجل بسببي أنا وأنا أبقى حي. إيمانه عوده وتاب لله تعالى وقدم نفسه للعقاب. والنبي عليه الصلاة والسلام سمحهم كلهم ما عاقب ولا واحد. أما هذا اعترف قبل ما حتى عارفه، واعترفوا انقذ هذا النفس هذه انقذها من هذاك، وهذاك بريء والمرأة بريئة مغلوبة على نفسها. هذا كلهم من أولياء الله. وش اللي قال لك يقضون الحاجات ويمشوا على الماء؟ لا، كذب، هذا بهتانا. الله تعالى يعطي الخوارق لمن شاء، ولكن مش يعطيها غير لمن أحبه، حتى لمن أبغضه. هؤلاء النساك في الهند، رؤساء الدين الوثني في الهند، يحمون الحديد حتى يوصل درجة البياض، يمشي عليه بقدامه وما يحترش. ونقول ولي الله ولا ولي الشيطان؟ ولي الشيطان أنه كافر بالله، يعبد الأوثان، ما يؤمن بمحمد ولا بأي نبي. وهذا امتحنا، أنا قرأت في المجلة الإنجليزي أن الحاكم الإنجليزي في زمن الاستعمار سمع بهذا وجاء وحمل حديد ومشى عليه بقدامه بعد ما فحصه طبيب الحاكم الإنجليزي، حطه قدامه يكون لحطه في شيء في طلاء ولا صبغة ولا شيء والو ما بيحتاج، ومشى وما انحرق. وقال له الحاكم الإنجليزي: وإذا أنا مشيت معاك سنة ما انحرق؟ قال: حتى أنت ما تحرق. ونزع حذاءه وجواربه ومشى مع الحديد المحمى إلى درجة البياض وما انحرق. ولكن شرط عليه ذاك الناس ذاك الهندي الوثني، قالوا: رد بالك إذا كنت تنحرق. قالوا: بغيت نمشي مرة أخرى. مشى مرة أخرى تحرق صدري. حتى نقول ولي. وش هذه شروط الولايات؟ الله تعالى أعطانا شروط الولايات، وهي الإيمان والتقوى لله تعالى.